الا ديالك شي حاجة في هذه الحياة راه ديالك، ما كاينش اللي غياخذها لك بكل بساطه. الا باقي مكتاب لك بلاصة في شي حاجة راه مكتابه لك، وإلا تنقطع الرزق من شي بلاصة راه تقطع الرزق من ديك البلاصه. مشكلتنا في الحياة هو اننا ما كنفهموش هاد الامور، ما كنفهموهاش حتى كيدوز بزاف ديال الوقت. راه وراء كل ازمة خير، وراء كل مشكل الانسان كيعاني منه خير. امر المؤمن كله خير، اي حاجة كتصيبك هي خير. بركة ما نتازموا، بركة ما كل حاجة نشوفوا فيها بان ما عندنا الزهر. انا من الجمل اللي ما عزيزش عليا نسمع شي واحد كيقول انا ما عندي الزهر، لان فيها سوء الظن بالله سبحانه وتعالى. الله مادام خلقك كرمك على كاع المخلوقات. على فكرة كل المخلوقات اللي خلق الله سبحانه وتعالى حتى الجماد منها كتسبح باسم الله سبحانه وتعالى، لكن انت رغم ذلك كرمك يا بني ادم، كرمك على كاع المخلوقات اللي كتسبح الله سبحانه وتعالى طوعا، وقال لك سبح باسمي. عطاك عقل ونورك وكرمك على كل الامور وكل المخلوقات في الدنيا. الله سبحانه وتعالى كيحبنا، كيحبنا فقط حنا خصنا نقلبوا على المحبة ديالو في المحيط ديالنا، في الحياة ديالنا، بالتامل، باننا كنتعلموا نشكروا الله سبحانه وتعالى، نتعلموا الله يرضي عليكم نشكروا الله سبحانه وتعالى، نتعلموا نشكروا الناس اللي دايرين بينا. من لم يشكر الناس لا يشكر الله سبحانه وتعالى.